ما راح تقدر توصل على المنطقة، لا عليها طريق، لا طريق ترابي، لا طريق زراعي، ولا أي طريق معبد. الأمر متروك للطائرات إذا انوجدت أو لحكمة الله. تشتد وتزيد. يا حرام يا بلادنا، يا حرام يا خضار بلادنا. صار الأسود بقلوبنا والنار بقلوب الناس بعد ما أكلت مواسم الزيتون. هلأ عم تاكل اللي بقي من الأحراش، وقدامها كمان زيتون وأرزاق عالم. شيء محزن، شيء مخيف كثير. صوت لسان اللهب واصل لهون، والهواء الغربي ما يشتد وينقل النار باتجاه الشرق. مثل ما حكينا صرنا أكثر من مرة، حتى الطبيعة ضدنا. ما بكفي الحرائق والأذى اللي صار بمواسم العالم وبأرزاقها. رجع قلب الهواء غربي، صرت حكيها عدة مرات بس معلش، يعني لمين بدنا نشكي؟ طبيعة قلبت الهواء حتى تاكل اللي بقي من خضار بلادنا. ضيعانا.